سلام شباب. هلا لحظة لحظة لحظة، شغلي اكتبوا لنا تحت بالتعليقات تحدي يعني ومحمد احنا. لا عملنا التحدي هلا وضربته بوكس لحد احنا مش الحال هلا. بس بأول فيديو ما صار العقاب خبطتك ضربتك حطيته بالارض وصلبت. هلا بدنا نعمل حركة حلوة، حركة حلوة. قدام صلاح ينزل يعني بضل يعني عم شوت هاي، انا عم شوت هاي هوري. لا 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 خبطت هاي عم رجعت هاي لورا ابوه. لا محمد احمد هو بيرجع لورا. هاي كمان اي لا حركة حلوة شيء. كيف؟ اشيل اول حركة، اول حركة عندك هنا بنقوا الحركات. لا شوف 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 بس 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 اللي انا قاعد يسويها يعني بس يعني بقول سوي. برافو برافو. بعدها خلصني يا رقاص. هاي حركة سهلة بس يلا ما بئس. حركة صعب علي بس يا الله حط. هاي هلا بشوف حدا حدا شوف شوف محلات. لك بدي مطعم سريع على حدا حدا كب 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 الرود. إذا أنتم على المانيا حطوا like، وإذا أنتم على برازيل حطوا على الدورة. لا لا حطوا like. المانيا ما أحلى الألمان، ألمانيا ألمانيا برازيل. صارت الانتقام انتقام. انتقمت من البوكس ضربني جيع. انتقمت، شفت الانتقام. بطني. لا خلص يلا خلص الفيديو.